السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نرحب بطلبتنا الأعزاء في بداية المقرر الثاني لسنة 2019-2020 Medical Biology. محاضرتنا اليوم تتحدث عن أحد الأربع الأنسجة المهمة المكونة لجسم الإنسان، وهو نسيج المسكولار تيشيو. Characteristic of the muscular tissue. The muscle tissue shows great development of the function of contractility and to a lesser extent of conductivity. This specialization involves elongation, and because of this, the cells are often referred to as muscle fibers. إذن النسيج العضلي له وظيفة أساسية هي وظيفة الانقباض، وبدرجة أقل له وظيفة هي وظيفة التوصيل. نتيجة لهذه الخاصية الوظيفية للنسيج العضلي نلاحظ أنه الخلايا مالته يتطلب منها أن تكون طويلة، ولهذا طويلة في شكلها، ولهذا يطلق على الخلية العضلية بالليف العضلي. Function of the muscular tissue. The muscular are responsible for the movement of the body, either partial movement of them or the movement of the whole body. إذا من الوظائف الأساسية للنسيج العضلي هو الحركة. هو مسؤول عن أما تكون حركة جزئية لعضو معين من الجسم أو تكون حركة كلية للجسم كله. Origin of the muscular tissue. The muscular tissue are derived from the mesoderm germ layer. منشأ أو أصل النسيج العضلي يكون خلال أو من طبقة الميزوديرم في المراحل الجنينية. كنا نعرف أنه بالمراحل الجنينية عندنا ثلاث أنواع من الجيرم لاير، ثلاث طبقات اللي هي الإكتوديرم والميزوديرم والإندوديرم. إذا أصل أو منشأ النسيج العضلي يكون من طبقة الميزوديرم في المراحل الجنينية. Basic elements of the muscular tissue. المكونات الأساسية للنسيج العضلي. Three basic elements are involved: muscle fiber, rich network of capillaries and blood vessels, connective tissue participating in transmission of contraction. إذا المكونات الأساسية للنسيج العضلي هي الألياف العضلية، الأوعية الدموية، والنسيج الضام الذي يلعب دور مهم في التوصيل والانقباض. نجي الآن على المورفولوجي. Muscular tissue have very long cells. Their length range from 1 to 40 millimeter. For this reason, these cells are called muscle fiber. بالنسبة للشكل، شكل الخلية العضلية أو الليف العضلي تمتاز بكونها طويلة، يتراوح الطول من 1 إلى 40، ولذلك يطلق عليها بالليف العضلي. الآن حنتحدث عن بعض المصطلحات اللي تكون related للmuscular tissue. The following special terminology is associated with the muscle tissue. Cell membrane is called sarcolemma. الغشاء الخلية يطلقون عليه بالساركوليما. Cytoplasm is called sarcoplasm. Cytoplasm الليف العضلي يطلقون عليه بالساركوبلازم. Endoplasmic reticulum is called sarcoplasmic reticulum. الشبكة الإندوبلازمية الموجودة بالليف العضلي يطلقون عليها بالساركوبلازميك reticulum. Mitochondrium is called sarcosome. بالنسبة للميتوكوندريا الموجودة بالليف العضلي يطلقون عليها بالساركوسوم. Functional unit is called sarcomere. الوحدة الوظيفية في الليف العضلي يطلقون عليها بالساركومير. The contractile elements are myofibrils and myofilaments. عناصر الانقباض تكون بشكلين أو نوعين، هي myofibrils ومايوفيلامنت الخيوط العضلية والألياف العضلية. هنا صورة توضح لنا الستركتشر أو تركيب الليف العضلية. راح نشوف النيوكليوس اللي هي تكون في الربرة المحيطية لونها أزرق، وأيضا نشوف الساركوبلازم، الساركوليما، والميتوكوندريا وباقي مكونات الليف العضلي. الآن حنتحدث بشكل تفصيل أكثر عن الستركتشر. Sarcoplasm of the muscle fiber contain numerous very long fine fibers known as myofibrils. Each myofibril consists of numerous smaller fibrils known as myofilaments. Each myofilament consists of two elements, thick and thin elements. Thick elements consist of myosin protein, while the thin elements consist of actin.
إذا نجي على تركيب المايوفايبر أو الخلية العضلية، راح نلاحظ إنه الساركوبلازم للخلية يحتوي على عدد كبير من خيوط أو ألياف دقيقة وطويلة يطلقون عليها بالمايوفايبرز. هاي المايوفايبرز كل واحد منها يتكون أيضا من عدد من الألياف الدقيقة والأصغر بالحجم يطلقون عليها بالخيوط العضلية المايوفيلمنت. كل مايوفيلمنت هنلاحظ يتكون من 2 elements اللي هي تكون thick سميكة وthin رفيعة. بالنسبة للثيك thick elements تتألف من بروتين يطلقون عليه بالمايوسين، بينما الثين elements تتألف من بروتين يطلقون عليه بالأكتين. أوكي، نجي الآن نتحدث عن classification according to their structure. إذا يمكن أن نسوي classification للنسيج العضلي اعتمادا على التركيب، فنلاحظ إنه ممكن يكون striated أو smooth، يعني الخلايا العضلية أما أن تكون striated محززة أو مخططة أو تكون smooth ملثاء. striated having regular transverse bands called striate along the length of the fiber. إذا المحززة، الخلايا العضلية المحززة أو المخططة هي اللي تحتوي على باندات أفقية منتظمة يطلق عليها بالستريت على طول الليف العضلي أو على طول الخلية العضلية. التصنيف الثاني هي السموث اللي هي تكون with no such bands اللي ما تحتوي على هاي الباندات العرضية. أوكي. Another classification according to their function. ممكن أصنف الخلايا العضلية استنادا للوظيفة مالتها، فأما تصنف voluntary under the control of the will أو involuntary not under the control of the will. إذا بالنسبة للوظيفة ممكن أيضا تصنيف العضلات إلى إرادية ولا إرادية. الإرادية اللي تكون تحت السيطرة واللا إرادية تكون خارجة عن السيطرة. هسه لو نجمع التصنيفين سوا according to structure و according to function راح ناخذ النتيجة النهائية، نشوف إنه يمكن نسوي classification للعضلات striated voluntary or skeletal muscle, striated involuntary or cardiac muscle و smooth involuntary muscle. إذا من نجمع التصنيفين بالاعتماد على الوظيفة وبالاعتماد على التركيب نشوف راح نحصل على تصنيف نهائي إن هي يكون عندنا 3 أنواع من العضلات الهيكلية skeletal muscle اللي أهم ميزاتها تكون محززة striated محززة أو مخططة وتكون طوعية. النوع الثاني يطلق عليها بالعضلات القلبية cardiac muscle اللي تمتاز بأنه تكون محززة أو مخططة striated وتكون involuntary خارجة عن السيطرة. والنوع الثالث ما يطلق عليه بالعضلات الملساء smooth اللي تمتاز بأنه تكون خالية من الباندات أو ليس فيها خطوط أو حزوز وتكون خارجة عن السيطرة. هنبدي الآن نتكلم بشكل أوسع عن skeletal muscles. Skeletal muscles, those attached to the skeleton and control body movement and keep the body in position. إذن هي العضلات الهيكلية هي العضلات التي تكون مرتبطة مع العظام ومسؤولة عن حركة الجسم وأيضا تنطي الشكل الخارجي للجسم أو تحافظ على شكل الجسم. Bundles of cylindrically shaped muscular fiber تتكون العضلات الهيكلية من حزم اسطوانية الشكل من الألياف العضلية. Muscle fiber are parallel to each other in regular manner. هاي الألياف العضلية داخل الحزم تكون مرتبة بشكل منتظم. Muscle fiber are multinucleated. Nuclei are located peripherally and elongated or oval in shape. الليف العضلي من مميزاته إنه يكون multinucleated معناها يحتوي على أكثر من نواة واحدة. هاي الأنوية تكون موجودة بمحيط الليف يعني موقعها يكون محيطي، شكلها يكون متطاول أو بيضاوي. The whole muscle is usually tapered at both ends. بصورة عامة العضلة تكون مدببة من الطرفين. الآن حنتحدث بشكل تفصيل أكثر عن الستراكشر.
Sarcoplasm of the muscle fiber contain numerous very long fine fibers known as myofibrils. Each myofibril consists of numerous smaller fibrils known as myofilaments. Each myofilament consists of two elements, thick and thin elements. Thick elements consist of myosin protein while the thin elements consist of actin. إذا نجي على تركيب المايوفايبر أو الخلية العضلية، راح نلاحظ أن الساركوبلازم للخلية يحتوي على عدد كبير من خيوط أو ألياف دقيقة وطويلة يطلقون عليها بالمايوفايبرز. هاي المايوفايبرز كل واحد منها يتكون أيضا من عدد من الألياف الدقيقة والأصغر بالحجم يطلقون عليها بالخيوط العضلية المايوفيلامنت. كل مايوفيلامنت هنلاحظ يتكون من two elements اللي هي تكون thick سميكة وthin رفيعة. بالنسبة للثيك thick elements تتألف من بروتين يطلقون عليه بالمايوسين، بينما الثين elements تتألف من بروتين يطلقون عليه بالأكتين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نرحب بطلبتنا الأعزاء في بداية المقرر الثاني لسنة 2019-2020 Medical Biology. محاضرتنا اليوم تتحدث عن أحد الأربع الأنسجة المهمة المكونة لجسم الإنسان، وهو نسيج الماسكولار تيشو. The connective tissue is the muscle function as. إذا أهم وظائف الكونكتيف تيشو اللي يحيط بمكونات الخلية العضلية protective and supportive. أولا وجوده هو لغرض الحماية والدعم، carrier of blood vessel, lymphatic and nerve fiber، وأيضا يكون مكان لتواجد الأوعية الدموية واللمفاوية والألياف العصبية. أوكي، هنتحدث الآن عن وحدة البناء والوظيفة الأساسية للليف العضلي واللي نطلق عليها بالساركومير. In connection with myofibril and myofilament, muscle fibers show alternating dark band اللي نطلق عليها بالA band and light band نطلق عليها بالI band. Each A band shows a central area known as H band. Each I band is bisected by a distinct Z line or Z band. The segment between two adjacent Z lines is called sarcomere, which is about 2 to 3 nanometer long, of which the A band form 1.5 nanometer and the full I band about 18 nanometer. The sarcomere is not only a structural unit but also the basic functional contractile unit. إذا فيما يتعلق بالليف العضلي والخيوط العضلية، تظهر الألياف العضلية مناطق متباينة داكنة وفاتحة. المناطق الداكنة نطلق عليها بمنطقة A، والمناطق الفاتحة نطلق عليها بمناطق I. تظهر منطقة A منطقة وسطية لونها أفتح نطلق عليها منطقة H، وكذلك فإن منطقة I تنقسم بواسطة خط Z أو نطاق Z. يسمى الجزء بين الخطين من Z بالساركومير اللي هي الوحدة البنائية والوظيفية للنسيج العضلي اللي يبلغ طولها 2 إلى 3 ملم. يشكل منطقة A تقريبا 1.5، بينما منطقة I تشكل 18. الساركومير تعتبر هي الوحدة التركيبية والوظيفية الأساسية في النسيج العضلي.
Myofibers are composed of smaller units called myofilaments. These myofilaments are of two main types of size, thick and thin, and chemical composition. The thick filaments 12 to 15 nanometer in diameter contain mainly myosin. They lay in the central of the sarcomere occupying the A band. إذا تتكون الليف العضلي من وحدات أصغر تسمى الخيوط العضلية. هذه الخيوط العضلية تكون بحجمين السميكة والرفيعة وبنوعين مختلفين من التركيب الكيميائي أو من البروتين، وهي أما أن تكون بروتين الميوسين أو بروتين الأكتين. The thin filaments 5 nanometer in diameter contain actin and extend from each side of that line through the adjacent I band and part way into A bands, interdigitating there with thick filaments. The H band, the central area of the A band, is free of thin filaments. At the M line, the central of the H band, thick filaments are interconnecting by readily arranged fine filaments. At the Z line, thin filaments of adjacent sarcomere give a characteristic zigzag appearance to the Z line. إذا تحتوي الخيوط الرفيعة التي يبلغ قطرها 5 نانومتر على الأكتين بروتين الأكتين، وتمتد على جانبي الخط زيت للساركوميرات المتجاورة، وتصل خيوط الأكتين إلى منطقة A band حيث تتداخل مع الخيوط السميكة. تكون منطقة H وهي المنطقة الوسطية لمنطقة A خالية من خيوط الأكتين، بينما في المنطقة الوسطية للمنطقة H والتي تسمى خط M ترتبط الخيوط السميكة بشعيرات دقيقة مرتبة شعاعيا. في خط Z يكون التقاء الخيوط الرفيعة للساركوميرات المتجاورة بشكل زجزاج أو بشكل متعرج. Although striated muscle unusually thought of as being under voluntary control and always attached to the skeleton, there are exceptions. Number one, striated muscle of the tongue may not be attached to the bone, and striated muscle of the pharynx and upper esophagus have no skeletal attachment and are not voluntary control. من مميزات الخلايا العضلية إنه قلنا هي تكون مرتبطة بالعظام وتكون مخططة وتكون تحت السيطرة، لكن عندنا بعض الشواذ لهذه القاعدة. من هاي الشواذ العضلات المخططة التي موجودة العضلات المخططة الموجودة في اللسان هي تخرج عن القاعدة. شلون؟ إنه تكون غير مرتبطة بعظم. النوع الآخر الشاذ عن القاعدة هي العضلات الموجودة في البلعوم وأعلى المرء، أيضا تكون غير مرتبطة بعظم من جهة وتكون خارجة عن السيطرة من جهة أخرى، وبهذا فإنها تشد عن القاعدة من ناحيتين، ناحية أنه تكون غير متصلة بعظم وناحية تكون خارجة عن السيطرة. أوكي، هاي الصورة توضح لي تركيب الساركومير اللي هي قلنا الوحدة البنائية والوظيفية الأساسية للنسيج العضلي. راح نشوف منطقة ال A band. منطقة ال A اللي هي تتمثل بوجود الخيوط السميكة اللي متكونة من الميوسين واللي تظهر باللون الوردي الغامق، وأيضا راح نلاحظ مناطق الآي الموجودة على الجانبين اللي هي تتمثل بالخيوط الرفيعة اللي تتكون من البروتين الأكتين. اتصال الخيوط الرفيعة بين ساركومير وساركومير يشكل لي خط الزيت اللي يكون هو زجزاج. الساركومير الوحدة تمتد من خط زجزاج إلى خط زجزاج آخر. إذا كل ساركومير تكون محددة بقرص يطلقون عليه بالزيت أو باللاين أو خط الزيت اللي هو يحدد لي الساركومير الوحدة. أوكي، هاي الصورة أيضا هنا توضح لي الفيلم
فيلامنت الخيوط الرفيعة والخيوط السميكة، وتوضح لي خط الام اللي هو موجود في منتصف منطقة H من منطقة A، اللي هو عبارة عن اتصال الخيوط السميكة مع الخيوط الرفيعة يشكل لي خط M. أوكي، حنتكلم الآن عن نوع آخر من العضلات هي ما يعرف بالعضلات القلبية cardiac muscle. Cross-striated banding pattern is identical to that found in the skeletal muscle. تركيب العضلات القلبية شبيه بما هو موجود في العضلات الهيكلية. One or two centrally located pale nuclei are present. تحتوي على واحد أو اثنين من الأنوية التي يكون مكانها في الوسط. Intercalated discs are present. تحتوي على ما يعرف بالقرص البيني أو intercalated disc. They represent junctional complex واللي يمثلون معقد للتوصيل. خلينا نشوف شنو هو هذا intercalated disc. Are unique structure formation found between the myocardial cells of the heart. They play vital role in binding cardiac muscle cell together and in transmitting signals between cells. إذا القرص البيني هو عبارة عن تركيب موجود بشكل مفرد أو موجود فقط في العضلات القلبية، وظيفته يعمل على ربط الخلايا العضلة القلبية وانتقال أو توصيل الإشارات فيما بينها. Cardiac fiber often bifurcate or branch. أيضا الألياف القلبية أو ألياف العضلات القلبية تكون متفرعة أو ثنائية. حنبدي الآن نتكلم بشكل أوسع عن skeletal muscles. Skeletal muscles, those attached to the skeleton and control body movement and keep the body in position. إذن هي العضلات الهيكلية هي العضلات التي تكون مرتبطة مع العظام ومسؤولة عن حركة الجسم، وأيضا تنطي الشكل الخارجي للجسم أو تحافظ على شكل الجسم. Bundles of cylindrically shaped muscular fiber. تتكون العضلات الهيكلية من حزم اسطوانية الشكل من الألياف العضلية. Muscle fiber are parallel to each other in regular manner. هاي الألياف العضلية داخل الحزم تكون مرتبة بشكل منتظم. Muscle fiber are multinucleated. Nuclei are located peripherally and elongated or oval in shape. الليف العضلي هنا صورة توضح لنا الكارديك مصل. هنا الليف العضلي شلون متكون من أو يكون متفرع ويحتوي على الانتركاليتد ديسك اللي لونه أزرق، اللي قلنا هو يربط خلية عضلية قلبية مع خلية عضلية قلبية مجاورة. ونلاحظ أيضا وجود أو امتلاكه لواحد أو اثنين من الأنوية اللي يكون موقعها بالسنترال بالمركز. الآن حنتحدث بشكل تفصيل أكثر عن الستراكشر. Sarcoplasm of the muscle fiber contain numerous very long fine fibers known as myofibrils. Each myofibril consists of numerous smaller fibrils known as myofilaments. Each myofilament consists of two elements, thick and thin elements. Thick elements consist of myosin protein while the thin elements consist of actin. إذا نجي على تركيب المايوفايبر أو الخلية العضلية، راح نلاحظ أن الساركوبلازم للخلية يحتوي على عدد كبير من خيوط أو ألياف دقيقة وطويلة يطلقون عليها بالمايوفايبرز. هاي المايوفايبرز كل واحد منها يتكون أيضا من عدد من الألياف الدقيقة والأصغر بالحجم يطلقون عليها بالخيوط العضلية المايوفيلامنت. كل مايوفيلامنت هنلاحظ يتكون من two elements اللي هي تكون thick سميكة وthin رفيعة. بالنسبة للثيك thick elements تتألف من بروتين يطلقون عليه بالمايوسين، بينما الthin elements تتألف من بروتين يطلقون عليه بالأكتين.
هنا الصورة توضح لنا السموث ماسل، العضلات الملساء. شوفوا الارينجمنت مالتها شلون تترتب، ونلاحظ ان النيوكليوس تكون بالسنترال لارج سنترال نيوكليوس. بالنسبة للارينجمنت قلنا النهاية المستدقة تجي بالضبط ويا المنطقة العريضة من الخلية العضلية المجاورة لها. Myofibrils are composed of smaller units called myofilaments. These myofilaments are of two main types of size, thick and thin, and chemical composition. The thick filaments 12 to 15 nanometer in diameter contain mainly myosin,